السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم خوكم المهدي من مجموعة كوبيس نيتورك اند سيكوريتي جيك. دونك غادي نشوفو ان شاء الله اليوم l'installation et la configuration du security management server او الاس ام اس. دونك قبل لا نبداو هاد l'installation لا configuration جينيرالمون غادي نشوفو l'architecture تشيك بوينت. غادي نهضرو عاود على لي تيب d'installation نقدرو نديرو، ونهضرو على la compatibilité hardware، ونهضروا على لي بروسيسوس ولا لي بروسيس برينسيبال ديال التشيك بوينت، يعني لي بروسيس سيستم ديال التشيك بوينت. دونك نبداو بالاركيتكتور. دونك الاركيتكتور تشيك بوينت. دونك تشيك بوينت عندنا دو تيب ديال لي فايرول. عندنا دي فايرول اللي نقدروا نديروا لادمينستراسيون ديالهم لوكالمون، وعندنا دي فايرول اللي ما يمكنش نديروا لادمينستراسيون ديالهم لوكالمون، دونك كيخصنا ان سيرفر دو مانجمنت اللي هو سيكوريتي مانجمنت سيرفر جيت واي. دونك لو رول ديال هاد السيكوريتي مانجمنت سيرفر جيت واي هو انه هو اللي تنكوديو فيه لي راغل ديالنا، يعني هو اللي تندخلو فيه لي راغل ديالنا. مثلا الا بغينا لا ماشين ا تكومونيكي هذيك لا ماشين بي، في هذا السيرفر دو مانجمنت غادي نزيدو لوتوريزاسيون، ولا غنزيدو داك لا سي ال او لا راغل او لو رول، نزيدوه في داك لو مانجمنت سيرفر، ومن بعد كنانستاليوه في الفايرول. دونك هاد المانجمنت سيرفر لا كومونيكاسيون ديالو ما بينو وبين الفايرول كدوز بواحد البروتوكول اللي سميتو سيك. دونك سيك هو سيكور باردون سيك SIG هو Secure Internal Communication Protocol. C'est un protocole qui permet de transférer la configuration ما بين le Security Management Server ou le Firewall de telle façon أن ديك la configuration كتمشي cryptée. هذا هو الرول ديالو. ابري كاين بزاف، يعني هو اللي تيسوبرفيزي، هو اللي تيخدم باش يدير لا سوبرفيزيون، هو اللي باش كيسوبرفيزي الفايروال. دونك اي معلومه باغا تمشي من السكيورتي مانجمنت سيرفر لعند الفايروال، ولا من الفايروال لعند سميتو لعند المانجمنت سيرفر، كدوز اترافيغ هاد لا سيك. دونك ابري في لي ديبلويمون ديالنا il est conseillé انك يكون عندك دو مانجمنت سيرفر، كيكون عندك البروميي يعني لو ماستر، وتيكون عندك ان دوزيام ان سليف. دونك باش اذا في حاله طاح لك الاولاني كيكون عندك الثاني، يعني تقدر تكمل تقدر تكون عندك لا كونتينيتي ديال لو ترافاي ديالك، يعني ما يمكنش لا كونتينيتي بليتو ديال لو سيرفيس ديالك. دونك ماشي يكون عندك واحد يطيح صافي تربع يديك وتستنى وتقول صافي نمشي نعاود نريانستاليه ونعاود نشوف شنو المشكل ونعاود ندير لي ديباغ ديالي. دونك جينيرالمون في لي كروند سوسيتي تيكون عندنا دو مانجمنت سيرفر، كتكون عندنا وحده البرينسيبال وحده السيكوندير. او بلوس تيكون عندنا ان اوت اليمون اللي غنزيدو هنايا. اوب، هاد الاليمون غنسميوه باردون هاد الاليمون غنسميوه لو لوغ سيرفر. دونك لو رول ديالو هو انه تيستوكي لي لوغ. وهذا لوغ سيرفر لو بروتوكول ديالو لو نيميرو دو بورت بروتوكول ديالو هو هذا. اتوندي un moment، c'est du TCP 257. دونك كيف قلنا تيكون عندنا المانجمنت سيرفر برينسيبال، تيكون عندنا المانجمنت سيرفر سليف اللي هو السكوندير، وتيكون عندنا ان لوغ سيرفر. وهذه هي الاركيتكتور كونسيي جينيرالمون بار تشيك بوينت. ويكون عندك ان كلاستر تشيك بوينت، يعني هنا تيكون عندك هذا سي ان كلاستر، يعني سي ان كلاستر. دونك عندك يكون عندك سليف عندك الماستر والسليف، يعني الا طاح الماستر تتباسكولي السليف، الا طاح السليف تتباسكولي الماستر. دونك جينيرالمون وابخي تيكون عندك سوا اكتيف باسيف، تقدر دير تقدر دير اكتيف باسيف، تقدر دير اكتيف اكتيف، وممكن دير 3 فايروال 4 فايروال سا ديبون. يعني كاينه اون ليميتاسيون. جو بونس لا ليميتاسيون سي 16 فايروال، ما تقدرش تفوت 16 فايروال. 16 فايروال وهادي خصني نعاود تنفيريفي ان شاء الله. دونك جينيرالمون هادي هي الاركيتكتور لي كونساي بار تشيك بوينت. وهاد الاركيتكتور
كنسميوها une architecture pour un seul domaine. يعني عندنا un seul domaine. Après كاين عندنا une autre architecture اللي كنسميوها architecture multi domaine. دونك هذه ما فيهاش لي دومين. دونك جينيرالمون هذه هي اللي la plus utilisée في les moyens entreprises. Après les grandes entreprises bien sûr يكون عندنا multi domaine. هنا la leçon ديالنا il va pas couvrir ديك la partie multi domaine parce que هذه c'est une autre formation غادي نشوفوها ان شاء الله من بعد. دونك اللي ديال عندنا حنا هو انه نضبطوا هاد الاركيتكتور، نضبطوا الفيروال تشيك بوينت، نضبطوا comment le management server il fonctionne, comment le firewall checkpoint il fonctionne, comment on peut déployer des règles, comment on peut déployer des NAT, كيفاش نكونفيغوريو les VPN, كيفاش نكونفيغوريو l'IPS, l'IDS, l'URL filtering, ainsi de suite. هذا هو المهم maintenant. والموديول الاخراني ان شاء الله غنهضروا شويه كيفاش نديروا دي ديباغ، ماشي دي ديباغ اكسبير ولكن كمان كيفاش نديروا دي باكيت سنيفر، كيفاش نديروا دي تي سي بي دامب، كيفاش نديروا دي فايرول مونيتور، كيفاش نانستاليو، كيفاش ناناليزيو لي فلو باغ واير شارك. تو سا ان شاء الله غادي نشوفوا في لو تيرني موديول اللي هو الموديل ديال لو موديول ديال لو ديباغ. دونك دابا غندوزو لي تيب دانستالاسيون اللي ممكن نديروهم. دونك عندنا l'installation via un DVT ولا une image ISO. غالبا هاد الانستالاسيون كنديروها لي سيرفر يعني ملي كتبغي تانستالي تشيك بوينت في ان سيرفر باسكو تشيك بوينت اللي كومباتيبل بك لي سيرفر، يعني تقدروا تانستاليوه في لي سيرفر مثلا ديل باور ايدج ار 6030 ار 6040 باردون ديل باور ايدج ار 640 ار 630. تقدروا اوسي تانستاليوه في دي في ام. دونك لي في ام مثلا لو اي 6 on va dire 6.7 ولا l'hyper-V دونك ولا المهم ان hyperviseur. وغير بوغ انفورماسيون hyper-V راه غير مؤخرا اللي ولا كومباتيبل avec تشيك بوينت، دونك قبل ما كانش كومباتيبل avec كايا. دونك جو بونس ا بارتير دو لا فيرسون ار 77.30 رجع كومباتيبل. دونك ابري اوبن سيرفر شنو تعني؟ هما لي سيرفر اولا لي في ام اللي اور لي زابليونس تشيك بوينت. دونك هاد تشيك بوينت كديفلوبي لو سيستيم ديكسبلوطاسيون كايا وكتصنع اوسي لي زابليونس، يعني كتصنع دي بواتي فيزيك. دونك هاد لي بواتي فيزيك كيتسموا لي زابليونس تشيك بوينت. مثلا لابليونس 1100، مثلا لي زابليونس 4000، مثلا لي زابليونس 12000، سا ديبون لو تيب دابليونس اللي تخدم بها. دونك عاوتاني عندنا لا دوزيام تيب دانستالاسيون هو لي تيب دانستالاسيون فيا يو اس بي. دونك هنا بعدا باش تكري اون كلي يو اس بي بوتابل تشيك بوينت كيخصك تخدم بواحد لوتيليتير اللي سميتو ايزومورفيك. هاد الايزومورفيك اللي تيليشارجابل دوبي انترنت غتلقاه سبيسيالمون في لو سيت ديال تشيك بوينت. كتيليشارجي الايزو ديالك، وهاد ايزومورفيك il permet de créer il permet de créer la clé bootable بحال الشكل ملي كتبغيو تكريو اون كلي بوتابل ديال لينكس وكتخدموا بالريفيوس ولا تخدموا بان اوتي ديال الكرياسيون ديال كلي بوتابل. عاود عندنا البيكسي والكيك ستار، هادو سي بور لي انستالاسيون ديستريبيو. يعني عندك مثلا خديتي واحد الكلاود عندك مثلا فيه واحد دي ولا 20 زون، وشاك زون انت بغيتي تانستالي فيها مثلا ان فايرول، مثلا زون بور لو كليون ا، زون 2 بور لو كليون بي، زون 3 بور لو كليون سي. دونك كل كليون تدير له الفايرول ديالو. هنا تقدر دير اون انستالاسيون اوتوماتيك و اون انستالاسيون ديستريبيي. دونك مي جينيرالمون ديكونسيي دو بريفيرونس الانسان يانستالي داكشي على مانو مانيويلمون ويعرف شنو تي انستالي باش ييفيتي لي زيرور. دونك ابخي عندنا تشيك بوينت هاردوير كومباتيبيليتي. Donc la liste des équipements compatibles avec Checkpoint. مثلا انت بغيتي تشري لابليونس ديال تشيك بوينت وعندك دي سيرفر ديسپونيبل في لا سوسيتي ديالك. دونك قلتي علاش ما نخدمش بلي سيرفر ديسپونيبل اللي عندي في لا سوسيتي ديالي. دونك هنا كتاخد مثلا لو سيرفر ديالك وكتشوف واش الي بارمي لا ليست اللي ديال لي سيرفر اللي سون كومباتيبل. مثلا سوبوزون انت عندك باور ايدج ار 77 ار 730 ار 730. هاد الباور ايدج ار 730 كتشوف لا ليست دي كومباتيبيليتي. هنا كيف كتشوفوا معايا هو هذا il est compatible avec les security gateway. دونك تقدر ترجعوه فايروال، تقدر تانستالي في ال R77.30 ال R80.10 او ال R80.20. تقدر اوسي تخليه ان مانجمنت سيرفر
يعني تانستالي فيه ال R77 و C30 R80 ال R80.10 ولا ال R80.20. دونك جينيرالمون هاد تشيك بوينت هاردوير كومباتيبيليتي سي ان سيت ويب كتدخلو www.checkpoint.com/support-services/ACHCL و كتفيريفيو لا كومباتيبيليتي ديال لو سيرفر عندكم ديسپونيبل مع لو سيستيم ديكسبلوطاسيون كاع. ابخي عاود كاين دي زابليونس لي تشيك بوينت كتبيعهم وحتى هما خدامين مزيان. و دو بريفيرونس الانسان يخدم بلي زابليونس تشيك بوينت باسكو هما لي ديفلوباو كاع، دونك هما اللي تعرفوا لي تيب دو هاردوير كومباتيبل مع كاع. دونك ابري غندوزو لي برينسيبال لي بلوتو on va dire les principaux checkpoint process. دونك عندنا لو بروسيس برينسيبال تشيك بوينت هو لو بروسيس سي بي ام. دونك هذا شنو الدور ديالو؟ هذا يبيرمي à l'interface GUI et le serveur de management باش يكومونيكيو مع الويب سيرفيسز via le port TCP 19009. دونك هاد CPM aussi il est responsable des tâches d'écriture. هو اللي تيدير l'écriture, la suppression, la modification في la base de données. عاود هو il est responsable de la compilation des policies. شنو تعني la compilation des policies؟ هو انك ملي انت كتزيد اون راجل في المانجمنت سيرفر خاصك تكومبيليها باش تصيفطها للفايروال. دونك تكومبيليها باش تصيفطها للفايروال يعني هي انك ملي كتدخل لا راجل ديالك مثلا انا جو فو اوتوريزي لا ماشين ا فيغ لا ماشين بي، هو يتخدم بالبروتوكول مثلا نت بيوس ولا ال HTTP ولا البينغ مثلا لي سي ام بي. هنا ملي كتزيد ديك لا راجل ديالك في المانجمنت سيرفر، لا راجل كتبقى ستوكي غير في المانجمنت، يعني مازال انت ما ابليكيتيش في الفايروال. دونك باش تابليكيها كنديرو لا كومبيلاسيون. هاد لا كومبيلاسيون يستاجي جوست دان بوطون كتمشي تكليكي عليه انستال، كتانستال لا راجل ديريكتومون في الفايروال. بيان سور لا راجل كتمشي ولا ديك لا كونفيغوراسيون كتمشي اترافير داك لو بروتوكول سيك كريبتي كتوصل حتى للفايروال. حيت مثلا تقدر بديك المانجمنت سيرفر انت عندك المانجمنت سيرفر مثلا في كازا وعندك مثلا دي فايروال في الرباط في اكادير في طنجة في تطوان في العرايش. دونك هنا هذيك المانجمنت سيرفر اللي كابابل اوسي باش تاكسيدي لدوك لي فايروال اللي هما جيوغرافيكمون بعادين عليك. دونك سوا بواحد لي بي بوبليك ولا بان في بي ان بينك وبين لي فيليال ديالك. دونك ما بالنسبه للسوبريسيون الموديفيكاسيون ديال لا باز دوني خاصكم تعرفوا واحد الحاجه قبل. في لي زونسيان فيرسون مثلا ال R77.30 كان هنا تشيك بوينت تيستوكي لي زانفو تيستوكي لي دوني لي زوبجي في دي فيشي بلا. دونك في دي فيشي بحال دي فيشي تي اكس تي. هو سي ان فيشي qui s'appelle object C. object je pense 0.5.c. من بعد دابا في لا نوفيل فيرسون من R80 R80.10 R80.20 تشيك بوينت رجعوا تيستوكيو لي زانفورماسيون و لي زوبجي في اون باز دو دوني PostgreSQL. وهذه سي بلو براتيك، سي ميو كان فيشي بلا، لان الفيشي غيبقى غادي كيعمر تيولي حتى كتولي عاوتاني الموديفيكاسيون ولا الانستالاسيون صعيبه وثقيله، والسيرفر غادي ياخذ الوقت ديالو باش يقرا داك الفيشي ويزيد فيه وي. دونك كتولي اون تاش ثقيله بزاف. دونك ابخي تشيك بوينت رجعوا تيخدموا بدي باز دو دوني PostgreSQL في المانجمنت سيرفر. دونك نشوفوا هاد الاركيتكتور ديال البروسيس سي بي ام. دونك هاد البروسيس سي بي ام كاين واحد الويب سيرفيسز اللي هو اللي ريسبونسابل اللي كيترانسفيري لي ريكيت فالو دي لي سيرفور. مثلا انت درتي زدتي واحد نوفو اوبجيكت، واحد لي بي، زدتي واحد لو ناد، زدتي واحد لا ريغل، هذاك لو ويب سيرفيسز هو اللي تيصيفط دي لو سيرفور. دي لو سيرفور اون فادير سي بحال واحد الانتيليجنس ارتيفيسيال، بحال واحد لي زيكواسيون، واحد لي زالغوريثم لوجيك كاينين في ان بروسيس ولا ان سو بروسيس كي سابيل دي لو سيرفور، اللي هما تي اناليزيو داك لو كومبورتمون ديالك. شنو انت طابيتي كوم اوبجي، اش بغيتي تكري كوم اوبجي، شنو لا ريغل اللي دخلتي. اون فوا ديك لا ريغل كي فاليديها دي لو سيرفور او داك لوبجي كي فاليدي دي السيرفور، تي ترونسفيري
هذاك لوبجي ديالك اولا ديك لا كونفيغوراسيون ديالك لوبجيكت ستور. ولوبجيكت ستور هو اللي تيدير لا تراديكسيون، يعني تيترادوي داكشي اللي دخلتي انت لو لونغاج اس كيو ال، مثلا لونغاج اس كيو ال، وتيدير ليكريتور في لا باز دو دوني. وغير بوغ انفورماسيون، la base de données utilisée au niveau de la SMC, يعني le Smart Management Server Checkpoint, c'est du PostgreSQL. وبالنسبة للindexation ولو موتور دو ريشيرش utilisé في Checkpoint هو le Soiler. Soiler c'est un moteur de recherche les développeurs Apache. Donc هو il permet de l'indexation ou la recherche. Donc انت باش مثلا تقلب على un objet عندك une barre de recherche. Donc غادي نوريكم هادشي directement في la management. Donc on va faire juste le... Attendez. Donc là... Donc on a juste démarré les services اللي كنت وقفتهم قبل. Donc démarré les services ديال checkpoint. وغادي ندخلو la management باش نوريكم داك le moteur de recherche. Parfois ça prend du temps باش يديماريو كاع les services. Donc sinon اش غندير غنطلبو une démo mode. دونك هاديك لا باغ دو ريشيرش اللي قلت لكم ها هي. دونك هنا كديروا لا ريشيرش ديالكم مثلا اون اي بي ولا اتوندي ان مومون مثلا اون اي بي. دونك هو غادي يقلب عليها. هو هذا هو لو رول ديال داك السوالير. دونك سوالير دونك هذا هو لو رول ديالو انه تيديك لاندكساسيون تيخليك دير اون ريشيرش رابيدمون. فوالا. Donc, هذا هو le rôle ديالو. Donc, généralement, le CPM, هذا هو le rôle de le processeur CPM, c'est plutôt juste l'écriture, la réécriture, l'installation des policies, euh, la recherche, une policy, la recherche de l'objet. Donc, après Randozo, les autres process. Donc, il y en a plusieurs process, mais on va regarder les importants, les process les مهمين بزاف. عندنا aussi le firewall M, le firewall M. Donc, firewall management. HADA, c'est un process qui permet généralement les manipulations au niveau des bases de données SMS, Smart Management Server. C'est l'interface GUI. Donc, il assure aussi la synchronisation entre les clusters Smart Management. Donc, il a comme juste les Smart Management principales ou une secondaire, ou il la synchronisation. Il a une modification de la principale. Automatiquement, on va dire la réplication de l'actualité, on va le management secondaire, ou vice versa. Donc, après le firewall management, c'est un processus غادي تلقاوه غير في les management server. يعني ميمكنش تلقاوه في un firewall. Donc après عندنا un deuxième process اللي سميتو checkpoint watchdog. Donc هاد watchdog il permet juste de faire la supervision des processus critiques. Donc هو تيسوبرفيزي مثلا الفايروال ام، تيسوبرفيزي مثلا السي بي ام. وإلا لقى شي مشكل في السي بي ام، مثلا لقى ان هاد البروسيس كيكراشي شاك فوا، يعني ما كيديماريش، هو تيحاول يفورسي لو ريديماراج ديالو، يعني تيديرو ديماري اوتوماتيكمون. Donc باش éviter les arrêts, باش éviter les incidents de production et tout ça. Donc عاود عندنا ثاني le CPD, عندنا le checkpoint daemon, c'est le processus core. هذا c'est un processus très important غتشوفوه كاع les équipements de checkpoint, soit le multi-domaine, soit le firewall, soit le server management. Donc غتشوفوا هو اللي responsable على les communications, donc les fameuses communications sécurisées entre le firewall et le management مثلا، او le management ou le firewall. هو اللي كيدير aussi la recherche et l'installation des policies. هو اللي كيدير le monitoring des applications، يعني monitorise aussi les firewalls, les applications اللي installées في les firewalls. Donc généralement c'est un process مهم بزاف. كيف ما كتشوفوا هنايا تقدروا تشوفوا البروسيس واش طالع ولا ما طالعش، واش ديماري واش ما مديماريش. دونك هنا سهل. دونك هنا بالنسبه للناس اللي خدموا في لينكس كتخدموا جوست لا كوموند ps-f
هذه une commande qui permet d'afficher les process اللي عندك في un système Linux. عاود كديرو pipe وكتزيدو ان grep. Le grep c'est juste pour rechercher, juste باش ما يافيشيش لكم داكشي كامل ديال لي بروسيس. غنريشيرشيو واحد البروسيس سبيسيال. دونك غنديرو ps-f grep ps-f pipe grep cpm. وهنا غيعطيك لي انستانس سي بي ام اللي مديمارين. وبيان سور غتشوفوا انت سي بي ام كي دي سي بي ام كي دي بوستغري اس كيو ال، باسكو في البدايه كنا هضرنا على انه سي ان بروسيس كي بيرمي جوست ليكريتور لا ليكتور لا موديفيكاسيون في لا باز دو دوني ديال سمارت مانجمنت. دونك جينيرالمون هذه هي هادشي اللي غنشوفو في هاد لا بريزونطاسيون. دونك ونتشافو ان شاء الله في لا بريزونطاسيون الماجيه اللي غنديرو فيها الانستالاسيون الفعليه ديال المانجمنت سيرفر، وغادي نديرو اوسي لا كونفيغوراسيون ديال المانجمنت سيرفر، وغادي نشوفو الانترفاس ويب ديال المانجمنت سيرفر، وغادي نشوفو بارتي با بارتي اونغلي بار اونغلي غنحاول نشرحهم ونفهموهم. ونتشافو ان شاء الله في الفيديو الماجي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.